بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قناتكم محمد بور الرياضية. اليوم نتحدث بالذي حدث والضجة الذي حدثت في المنتخب الوطني الذي صارت حديث الساعة حول بن رحمة الذي طلع ستوري مع أغنية بلال احنا مش شياتين، والآخر يوسف بلايلي الذي يرد عليه بفيديو استعراض مهاراته وهدف ضد أوغندا والفيديو لمارادونا. هذا كل ما يحدث في المنتخب الوطني. هذا يدل بأن المنتخب الوطني يتعرض إلى وعكة، نقول وعكة صحية أو نقول بفترة صعبة. ما هذا انشقاق داخل المنتخب الوطني، وآخر في مازا هو الذي وضع ستوري، ومحمد شياخ يقول اصبر، وبنيلي يرد كذلك. ما هذا يدل بأن المنتخب الوطني داخل غرف التبديل الملابس ليست على ما يرام. فلذلك نرجو من الاتحادية التدخل بسرعة وحل هذا النزاعات والمشكل حتى لا نحرم من التأهل إلى المونديال، وهو الذي رأينا ما حدث في مباراة ضد غينيا ومباراة ضد بوتسوانا الذي فزنا عليها بشق الأنفس، ثم ضد غينيا كانت غينيا لولا عطال لتعرضنا إلى خسارة مدوية، والرجوع في تصنيف العالمي إلى مرتبة 39. ما هذا يدل بأن المنتخب الوطني الجزائري يمر بمرحلة صعبة. فنرجو نتحدث اليوم بأن يوسف بلايلي وبن رحمة، وأنا عندي 100% بأن بن رحمة لا يستحق اللعب للمنتخب الوطني الجزائري، وهو الذي في المنتخب الوطني منذ 12 سنة ولم يسجل سوى 5 أهداف. ونرى بأن بيوسف بلايلي له الحق وله الجدارة بأن يشارك مع المنتخب الوطني الجزائري، ورأيناه عند دخوله في بوتسوانا وطلب جماهير بأن يوسف بلايلي الدخول. عندما دخل ماذا حدث؟ قلنا متعادلين 1-1. مجرد دخول يوسف بلايلي صنع هدفين لبونجاح، ما أدى لفوزنا والحمد لله. والآن مازلنا حتى الآن مازلنا تأهلنا رسميا إلى المونديال 2026. نحتاج من أجل الفوز ضد الصومال، وهناك حديث بأن الصومال ستلعب عندنا في الجزائر، وهذا سيخدم المنتخب الوطني الجزائري. ونقول أن بيتكوفيتش عليه الرحيل، وجد مدرب عالمي، مدرب جودة ذو كفاءة للمنتخب الوطني الجزائري، وليس لا بأن مدرب محلي جزائري مثل بوغرة، مثل بالحاج، وهو الذي هو في سد قدري رأيناه يقدم في سد قدري، مثل مدربين كثر في عمروش، كثير. جيبوا عمروش، جيبوا أي مدرب. لذلك رأينا بيتكوفيتش ليس عنده فلسفة تكتيكية فاشلة. نحن لا نريد مدرب في الشوط الثاني، نحن لا نريد أن تقنعونا بأن بوتكوفيتش بأنه مدرب عالمي وأنه مدرب شوط ثاني. ونرى ماذا حدث لنا ضد السويد عندما لعبوا بالمنتخب الثاني، سجل علينا 4 أهداف وهزمنا ب4-3. ولولا بن ناصر الذي فتح وبن طالب الذي مرر تمريرات لكنا خرجنا بأقصى هزيمة على الإطلاق. فنرجو من الاتحادية تدخل بسرعة حول المدرب ولاعبي المنتخب الوطني الجزائري، حتى لا نرى انشقاق داخل المنتخب الوطني، وذلك يؤدينا إلى خروج من المونديال. إذا خسرنا إذا تعادلنا ضد صوماليا وخسرنا ضد أوغندا، فنقول للمونديال باي باي للجزائر. ونتمنى رحيل بيتكوفيتش، وجد مدرب ذو كفاءة جيدة. ونشكر كل من استقصى علينا وبدأ لنا رسائل، فشكرا لكم. ونتمنى نرى المنتخب الوطني الجزائري في أحسن حال وعودة لاعبين جدد، ولما لا تخلي عن بن رحمة طوغاي وهو اللاعب السيء في المنتخب الوطني، كأنه لا يوجد تماما في المنتخب الوطني الجزائري. مثلا عدة لاعبين لا نريد المنتخب الوطني الجزائري. لماذا مشاركة قبال، مشاركة أنيس حاج موسى، مشاركة لاعبين بلايلي، مشاركة لاعبين ذو كفاءة للمنتخب الوطني ويقدمون أكثر. والسلام عليكم. فلا تنسوا الاشتراك في القناة وزر المتابعة، والسلام عليكم.